بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد نعمل شروحات الخرسانة والطوب. أتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب، بأنك أنت تكتب في محرك البحث في اليوتيوب أو في محرك البحث في جوجل تكتب أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأرجو من حضراتكم التعليق، ونتمنى من ربنا سبحانه وتعالى إن إحنا بنعمل دوت إن شاء الله رضاكم، وأشكركم لمتابعتنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم على اختبار، هو اختبار اللي هو شد بالانفلات. واختبار الشد بالانفلات دوت بيتم على الخرسانه اللي هي الهارد كونكريت. ولازم نحط في الاعتبار في حاجه اسمها اللي هو الاختبار الشد بالانفلات، واختبار اللي هو مقاومه الانحناء. غالبا لما بنيجي نعمل اختبار اللي هو الشد بالانفلات دوت ما بيجيبش نفس نتيجه اللي هو الاختبار اللي هو مقاومه انحناء الخرسانه اللي هي الصلده او الخرسانه اللي هي الهارد كونكريت. غالبا بيجيب ما يعادل يعني ثلثين نتيجه اللي هو المقاومه بتاعت الانحناء بتاعته. الكلام اللي بنتكلم عليه دوت اتكلمت عليه كل المواصفات، لكن احنا هنركز على المواصفات اللي هي المواصفه الامريكيه اللي هي الاس تي ام سي 496، والمواصفه برضو البريطانيه 1881 الجزء 117، وكمان المواصفه الاوروبيه اللي هي 12390 اللي هو الجزء السادس. دي الحاجات اللي اتكلمت عن الموضوع دوت طبعا، وكل المواصفات اتكلمت، بس احنا هنركز على دول بالاضافه برضو للمواصفات المصريه والقياسيه اللي هي بتتكلم عن الحاجات دي بتفصيل يمكن واضح بالنسبه لكل الفنيين. عشان انا اعمل الاختبار دوت لازم يكون عندي المكنه بتاعت التكسير، ويكون انا بتحكم في معدل التحميل بتاعها. وهي ليها تجهيزه، التجهيزه ديت غالبا بيكون منها تجهيزتين كمان مش تجهيزه واحده. في تجهيزه بتكون خاصه باختبارات اللي بتتم على الاسطوانات اللي هي ال 15 ب 30 او في كمان للعلم برضه في بعض المشاريع بتشتغل باسطوانات اللي هي 16 ب 32. المهم يكون الطول ضعف العرض بتاعها. وكمان بجهاز نفس الجهاز دوت بيتم عليه الاسطوانات وبيتم عليه المكعب وبيتم عليه المنشور، يعني ممكن تجهيزه واحده يعمل الحاجات دي كلها. وفي تجهيزه ثانيه ما بيتمش عليها الا المكعب والمنشور بس، لان يعني البعد بيكون صغير فبيكون مجهز على قد المكعب. بدايه المواصفات كلها اتفقت ان الاختبار اللي هو الشد الانفلات دوت الخرسانه الهارد ديت ما يعتبرش قبول او رفض بالنسبه للخرسانه، يعني ما اقدرش احكم من خلاله على ان الخرسانه دي سيئه، الا في بعض المشاريع اللي هي بتكون يعني بتكون ذات اهميه، يعني اهميه جامده جدا، زي مثلا لو كان مشروع بنعمله نظام خزان بالميه والكلام من ده، فموضوع الشد بالنسبه له جامد جدا. فكره الاختبار ديت زي ما قلت هيكون في توفير لمكنه الاختبار، بالاضافه التجهيزه المناسبه اللي احنا هنشوفها ان شاء الله مع بعض، وهنعمل اختبار عملي. وهيتم الاختبار ان احنا العينات هتكون موجوده عندنا، ولازم يتم في اول ما نطلع العينه على طول بنمسح العينه سطح سواء اسطوانه او مكعب او منشور، ونبتدي التحميل عليها. ولازم يكون برضه بين الفركين في حاجه زي الحشو كده بنحطه، هو طبعا قالوا فايبر، لكن معظم المعابد بيشتغل بحاجه زي الابلكاش. يمكن ممكن الاخوه العرب برضه يعرفوا هو الابلكاش. الابلكاش هو خشب مضغوط بس بيبقى التخانه بتاعته 3 مللي زائد او ناقص مللي، ويكون متطرفه على الاسطوانه. لو الاسطوانه بالشكل ده بيكون الشريحه ديت عليها بيكون متطرف من جنبين، بيكون التخانه بتاعتها زي ما قلت ما تعداش 4 مللي، بالاضافه الطول بتاعها بيكون اطول من طول الاسطوانه، والتخانه بتاعتها او العرض بتاعتها بيبقى في حدود سنتي ونص، ويبقى واحده من تحت واحده من فوق، ودي هتكون اوضح مع المكنه. وكمان معدل التحميل هيكون في ما بين 0.2 ل 0.4، هو 0.02 ل 0.04 نيوتن على المليمتر في الثانيه الواحده. وفي معادله كده هنعملها ان شاء الله احنا بنشرح طريقه الحسابات ازاي هظبط الريت بتاع التحميل ده. دي كانت فكره كده مجرد كلام على الاختبار وطريقته. واحنا هنشوف الجهاز هنصوره ان شاء الله، وهنجيب ابعاده ومقاسات وحاجات من الحاجات دي كلها، بالاضافه ان احنا هنجيب اسطوانه او مكعب هيتم عليه عمليه التحميل. هنشوف مع بعض دلوقتي فيديو زمايلنا ازاي بيورونا الاختبار هيتم من بدايته لنهايته. واحنا قلنا الاختبار دوت اللي هو اسمه الشد بالانفلات، او في ناس او بيسمى كمان هو الاختبار الشد الغير مباشر. واحنا قلنا ده بيتم على حاجه من الاثنين، يا اما بيتم على الاسطوانات اللي احنا عارفين اطوالها كلنا طبعا الطول ضعف العرض، ايا كان الطول ايا كان العرض، لكن لازم يكون الطول ضعف العرض. واحنا هنا هنطبقه مع بعض على اسطوانه 15 في 30 سم.
وكمان بيتم على زي ما قلنا في المقدمه وحاولنا نوضح على قد ما نقدر ان ده بيتم على المكعبات 15 ب 15 وكمان بيتم على المنشور. وقلنا احنا في المقدمه ان الاختبار الشد بالانفلات دوت او اختبار اللي هو الشد غير مباشر غالبا بيستعمل في المشاريع اللي فيها خزانات، وخزانات بيكون دائريه بالذات. شكل الجهاز اهو زميلنا بيوضح لنا الصوره. الجهاز وصفه ازاي. طبعا شكل الجهاز ده ممكن يختلف لكن الطريقه واحده والابعاد واحده، ناخد بالنا، ويكون الطول ده اكبر من طول الاسطوانه. احنا شفنا الراجل طلع الاسطوانه مساحه سطحي وشال عليها من عليها اي حاجه لازقه في جسم الاسطوانه، رمل او اي حاجه، وما يكونش فيها فويدز، ما يكونش فيها فراغات والا تستبعد الاسطوانه. هنا الراجل بيورينا ازاي هيحط الاسطوانه على الجهاز. طبعا انا بقول لحضرتك تاني مره تانية، الجهاز دوت شكله ممكن يختلف عندك، بس لازم هو يستعمل حشو او بنقول عليه الوساده، بتبقى غالبا هي بتبقى من الابلكاش غالبا. الحشو دوت او التخانه بتاعت الخشبه ديت اللي بيحطها ديت لازم تكون طولها اطول من طول الاسطوانه. يعني لو الاسطوانه اللي معاه ديت 30 سم يبقى الطول بتاع الخشبه ديت او الوساده ديت اللي بيحطها تحت الاسطوانه وفوق منها تحت التجهيزه، ناخد بالنا الراجل اهو بيورينا اهوت تكون اطول منها. يعني يكون مثلا متطرفه في حدود ما يقلش عن سنتي من كل جنب الاسطوانه. شوف الراجل وصلها ازاي وبيربط الجهاز ازاي، وبرده بيحط قطعه حشو من برده من فوق. حته الحشو ديت لازم برده نديها اهميه يا جماعه، ما نستهونش بيها، ما نستهونش بالحته ديت. بيقول لك هو الراجل حتى في الكود كان موضح، وان شاء الله هنفتح المواصفه مع بعض وهنشوف. بيقول لك لو انت تستعمل اللي هي عينه 15 ب 30 زي ما الراجل مستعملها كده، هو هتكون حته الخشبه ديت اللي هو حطها بتكون التخانه بتاعتها او العرض بتاعها بيبقى 15 مللي زائد او ناقص 2 مللي. يعني ناخد بالنا يعني بيبقى التخانه بتاعتها من 13 مللي ل 17 مللي، والتخانه بتاعتها او السكنس بتاعها بيبقى 4 مللي زائد او ناقص 1 مللي، يعني من 3 مللي ل 5 مللي. ناخد بالنا من هو الراجل بيورينا الماكت اهوت الطريقه ازاي والتجهيزه ازاي، وطبعا في مقاسات تانية بتختلف على حسب التجهيزه، لكن احنا بنقول على المقاس اللي هو خاص بالتجهيزه اللي احنا شغالين بيها دي. دلوقتي هو بيظبط على المكنه بتاعته كويس وبيسنتر، واللي عمله في الارض دلوقتي وهو بيفرجنا طريقه تركيب التجهيزه ازاي، بيورينا طريقه تركيب التجهيزه في المكنه نفسها. دلوقتي بيثبت اللي هو الدراعين اللي هم بيثبتوا الاسطوانه عشان ما تجريش يمين او شمال، وبعد كده يحط حته الابلكاش او الفايبر في الجزء العلوي برده، ويحط عليها التقل اللي احنا قلنا لحضرتك عليه، وبيتاكد من المكنه مستنطره من ورا ومن قدام، يعني تكون في منتصف الفكين بالظبط عشان يبقى التحميل متوسطن والنتيجه تدينا نتيجه صح. ادي بيحط برده القطعه الثانيه بيحاول يسنطرها، واحنا قلنا دي بتكون متطرفه بره الاسطوانه، ما تكونش على حدها بالظبط، لازم تكون اطول من الطول بتاع الاسطوانه. لو انت شغال باسطوانه 16 سم في 32 يبقى الابلكاشه دي او الفايبر دي اطول منها، وهكذا. حط بقى التقل اللي فوق، بس طبعا لازم يحافظ على نفسه زي ما احنا قلنا، ما يأذيش نفسه، واهم حاجه سلامتك في الشغل انت حضرتك شغاله. تمام كده، بالتالي واضحه اكن حضرتك اللي بتعمل الاختبار معانا. برضو بيأكد تاني الراجل اهو مشكورا، طبعا الاستشاري واقف والناس المسؤوله واقفه والمشرف بتاعه واقف، فالراجل حريص في شغله، هو حافظ شغله ازاي بالضبط. بص بيتابع ازاي الراجل. تمام، وهيبتدي بعد كده يكمل اجراءاته، وبيحط بلت حادي من فوق عشان يقرب المشوار ما بين فكين المكنه وجسم الجهاز او التجهيزه، ويبتدي يحمل على المكنه بتاعته ويتابع التكسير. بيظبط الريت دوت ويقدر يظبطه، وقال من بوينت 2 لبوينت 4 اللي هو السرعه بتاعته. تمام كده بيحمل، يعني الشغل بتاعي كده، واعتقد على قد ما امكانياتنا كده الامور واضحه. صوت المكنه هو واضح اهوت. ماشي يا محمد. سمعت التكه ديت؟ انا جبت صوت عشان اسمع صوت التكه اللي هو حصل لها فلق او تنصايل او كسر الاسطوانه بالطول، نازله هتطلع معاك كده دوت ايه، زي ما واحد مهندس علمها لنا بيقول لك طالعه زي الساندوتش، طالعه. هنشوفها دلوقتي الشكل بتاعها عامل ازاي. طيب هو بعد ما كسر كل حاجه بيسجل الرقم بتاعه، لكن في حاجه ياخد باله منها، وهي ايه دلوقتي هيوريها لنا الراجل زميلنا دلوقتي.
شوف بقى الاسطوانه جسمها عامل ازاي اهيت. بيعمل ايه؟ ما بيرماش لا، بيكسر الاسطوانه ويشوف شكل الركام، يقدر يعرف المقاس الاعتباري، هل في ركام كبير اكتر من المقاس الاعتباري ولا اقل ولا الحاجات دي كلها، ويسجلها ويشوف اي ملاحظه فيها يقدر تلفت النظر. برضو بيعمل، احنا برضو المفروض نعمل على حاجه واحده بس احنا هنعمل مع بعض المكعب، وهنعمل اسطوانه. دلوقتي جاب المكعب وعليه الداتا بتاعته والميعاد بتاعه وكل حاجه وبياناته، وبيوزنه عشان يجيب الكثافه بتاعه الخرسانه زي ما احنا جبناها قبل كده، قلنا الكثافه بتيجي ازاي. هو هنا هيستعمل حته خشب اقصر. ايه الخشب؟ طب التجهيزه دي مجهزه الاثنين. في بعض المعامل فيها تجهيزه بتكون خاصه بالمكعب وخاصه بالاسطوانه. احنا عندنا التجهيزه ديت بتشتغل على الاثنين. شوف بيعمل ايه، ناخد بالنا حته الشريحه اللي حديديه اللي فوق ديت حطها فوق حته الابلكاش او حته الفايبر اللي هو التخانه، واحنا وديت تخانتها تختلف التخانه بتاعتها. ناخد بالنا من دي اهو. انا جايب الصوت عشان نسمع اسمها التكه ديت. هنشوف برضو شكل المكعب طلع عامل ازاي معاه. بس انت اهم حاجه تاخد بالك من نفسك، واهم حاجه في كل مره بقول اهم حاجه سلامتك في الشغل، وطبعا وتاخد بالك. شوف برضو بيعمل فحص للمكعب ونقول له شكرا. احنا هنشوف مع بعض دلوقتي المواصفات اللي هي بتتكلم على الاختبار، او احنا بنتكلم منين او بنجيب الكلام ده منين. احنا مش بنألف كلام، احنا بنطبق كلام مكتوب ومعتمد. المواصفه الاولانيه اللي هي الكود الامريكي اللي هو ASTM C496، وادي العلامه واضحه عليه ديت اسم المواصفه اللي يا ريت حضرتك تقراها. واحنا نفتح مع بعض المواصفه من جوه ونشوف ايه اللي بتقوله واللي احنا اتكلمنا عليه او اللي احنا ما قلناهوش وما فشلنا ان احنا او ما قدرناش ان احنا نقوله. فتحنا المواصفه من جوه ولقينا الاباراتس او الاجهزه اللي انت هتستخدمها في الاختبار. هو بيتكلم هنا بيقول لك تيستنج ماشين، بيتكلم على المواصفه بتاعه المكنه اللي انت هتطبق الاختبار من عليها او هتحمل عليها. وبيقول لك حتى مواصفه المكنه كلها هترجع للكود الامريكي اللي هو ASTM C39. واحنا اشرنا قبل كده في مواصفه في اختبار قبل كده عملناه وفتحنا السي رقم 39. وبرضو في الابارتس برضو بيتكلم على الباليتا اللي انت هتستعملها او التجهيزه نفسها. بيقول لك ابعادها قد ايه ومواصفتها قد ايه. وانا اعتقد ان انت حضرتك لو قريت الكلام ده هتلاقي نفس اللي احنا وضحناه في الفيديو او في الشرح في المقدمه او في طريقه الحسابات. قدرنا نوضح على قد ما نقدر المواصفه او الشرط المطلوب في المكنه انت هتشتغل في الجهاز اللي انت هتطبق به الاختبار. كل الجزء دوت بيتكلم على التجهيزه اللي انت هتشتغل عليها. وهنا في نفس المواصفه برضه البروسيدور او الطريقه اللي انت هتعمل بيها الاختبار من بدايته ونهايته هيتم ازاي. هنا مديني صوره للجهاز بالاسطوانه الاختبار هيتم ازاي. هناخد بالنا هنا نفس الحشو اللي الراجل عمله اهوت عليه علامه من تحت والاسطوانه معموله ازاي. انا قلت لحضرتك ان شكل الجهاز ممكن يختلف. ناخد بالنا من دي، انا قلتها اكتر من مره عشان ما الناس ما تتخضش تحفظ الشكل اللي انا قلته لها وتحطه في دماغها، او تحفظ الشكل اللي هي شافته في الصوره ديت فمخها يختلف. لا، مفيش اي مشكله بين اي جهاز والتاني. المهم الابعاد واحده والهدف من الجهاز واحد. هنا في الصفحه الرابعه بيتكلم على طريقه الحسابات. دي المعادله بتاعتها الكالكوليشن اهيت. وانا ان شاء الله بعد ما نشوف المواصفه ديت هنحسب مع بعض ازاي هجيب المعادله دي وازاي هصفيها، وان شاء الله هنحسبها مع بعض. فما تقلقش منها، انت ممكن تراجع اللي انا قلته او اللي انا هقوله ان شاء الله من الكلام اللي حضرتك شايفه ده. دي صوره برضو من المواصفه، مش صوره انا مصورها، لا دي صوره من المواصفه. تاني مواصفه بنتكلم من خلالها وبتتكلم على نفس الاختبار برضو، هي الكود البريطاني اللي هو 1881 بارت 117. واعتقد ان هو ما يختلفش اي حاجه عن الاختبار الطريقه بتاعت الاستم، هي بس بعض الحاجات البسيطه. فانا هنفتح من جوه ونشوف فيها ايه مختلف عنها. في الكود البريطاني هنا بيقول على التخانه او السمك بتاع الابلكاش او الفايبر او الخشب اللي انت هتستعمله ما بين جسم العينه اللي هتختبرها وجسم التجهيزه. بيقول لك لو كانت اسطوانه تكون هتستعمل خشب تخانته 1 مللي زائد او ناقص 6 مللي، ده لو في حاله اسطوانه 15 سنتي. ولو كانت الاسطوانه ديت الديامتر بتاعها 10 سنتي هتستعمل فايبر 1 مللي زائد او ناقص 4 مللي زائد اعتقد زي ما قلنا. والتخانه هتكون 4 مللي زائد او ناقص 1 مللي. فناخد بالنا من التخانات دي يا جماعه برضو نحطها محل اعتبار. في ناس في بعض المعامل وانا شوف ده بنفسي ما بيستعملوش الخشب دوت، لكن عايز اقول له ان حتى لو انت جبت نتائج كويسه وكل حاجه ومرجوه، تاكد ان النتائج دي مش هي النتائج الفعليه.
المواصفه كمان اللي بيتكلم من خلالها هي الكود الاوروبي 12390 الجزء السادس. ادي كلمه التنصايل اهيت عليها علامه اهيت، برضو دي المواصفه برضو اللي احنا بنتكلم من خلالها. واؤكد تاني المواصفات يا اخواننا الفنيين كلها لا تختلف عن بعضها الا في بعض الامور البسيطه، من ناحيه درجه الحراره، من ناحيه الابعاد، من ناحيه الارتفاع، من ناحيه الحاجات دي كلها. لكن طريقه الحسابات اللي انا ان شاء الله هقولها في اخر الفيديو بعد ما اشوف المواصفه، هتبقى هي طريقه الحسابات واحده، بس انت احفظ الطريقه اللي بقول لحضرتك عليها وطبقها، وان شاء الله مفيش عليك اي خطا، وان شاء الله هتكون المعلومه كامله بالنسبه لحضرتك. حتى لو انت فتحت المواصفه من جوه او محتاج المواصفه، انا تحت امرك ابعتها لك باي طريقه نتفق عليها. احنا كده شفنا الجهاز وشفنا الابعاد بتاعته وشفنا شكله، والعلم برضه ممكن شكل الجهاز يختلف من اي مكان تاني، لكن الابعاد ديت لازم تكون ثابته، لازم تكون ثابته، والحديد لازم يكون حديد طبعا ما يكونش بيتقبل ان هو يتني او يتطبق، ولازم يكون متجلخ كويس ما فيهوش اي ايرور بالنسبه له. انا قلت في الاول لازم يكون في معدل ريت المكنه، ومعدل ريت المكنه هات كده معدل الريت معدل التحميل، معدل التحميل هيكون ما بين 0.02 الى 0.04. لكن هو عشان الراجل يظبط الريت دوت، فهو في معادله صغيره كده دوت من خلالها هيطبق الريت. هيقول الطول او ال اللي هو الطول بتاع الاسطوانه في الديامتر اللي هو الدي بتاع الاسطوانه برضه اللي هو 15 في اللي هو 3.14 بنقول عليها او 22 على 7 في 0.02 ناقص 0.01. ده من خلال المعادله ديت هيقدر يظبط الريت بتاع التحميل بتاع المكنه. وطبعا ما يخليش الريت اعلى من كده عشان ما يحصلش انهيار فجائي بالنسبه للاسطوانه او المكعب فيديه نتيجه مش حقيقيه. ولازم برضه يكون عينه مع الجهاز وهو بيحمل علشان ما يحصلش اي ضربات، وما ينساش يحط برضه جزئيه الحشو دي. طيب هيحسب ازاي بقى نتيجه الشد الانفلات بالنسبه للخرسانه الصلبه ديت؟ وديت معادله برضه لازم انا يا ريت كل المفنيين يحفظوها، وهي بتقول همسحها دي كده الحسابات اهي. احنا شفنا في الفيديو مع زمايلنا الراجل لما حمل على الاسطوانه ديت اللي هي التحميل كان على اسطوانه 15 في 30 سم، ديت الاسطوانه اللي حملنا عليها. لكن الحسابات هتتم ازاي؟ هو طلعت مع المكنه النتيجه على المكنه اللي هو الكيلو نيوتن كانت مدياله 300 كيلو نيوتن. طب ال 300 كيلو نيوتن دول هيعملوا كام؟ هيساووا كام ميجا باسكال؟ ده اللي احنا عايزين نجيبه. المعادله بتقول انا احفظها 2 اهي المعادله اهي. يا ريت تتحفظ هتلاقي خط كبير اهي 2 في 2 دي 2 كيلو نيوتن في اللود اللي طلع عنده على المكنه على ال اللي هو ايه؟ اللي هو طول الاسطوانه بالمليمتر في الدي اللي هي ايه؟ اللي هي عرض او القطر الاسطوانه. الاسطوانه اللي احنا قلنا برضه بالمليمتر دي بالملي، كله بالملي. في الباي اللي قلنا عليها اللي هي بيقول عليها، في ناس بتقول عليها اللي هي 3.14 وفي ناس بتقول عليها اللي هي 22 على 7. اذا عشان اجيب النتيجه بتاعه الشد انفلات هقول 2 كيلو نيوتن في اللود اللي طلع عندي على المكنه على الطول الاسطوانه في قطرها في الباي اللي هي 3.14. طيب انا عايز اشوف ال 300 كيلو نيوتن عملوا ايه؟ هطبق المعادله دي هقول كده 2 كيلو نيوتن يعني 2000 في اللود اللي طلع عنده اللي هو 300 كيلو نيوتن اهي على ال اللي هو طول الاسطوانه بالملي اللي هو هيبقى 300 ملي في قطر الاسطوانه اللي هو بالملي 15 سم يعني 150 ملي في الباي اللي احنا بنقول عليها 22 على 7 عشان يطلع رقم شبه صح. لو احنا طبقنا المعادله دي كده اهوت هنلاقيها بتساوي 4.2 ميجا باسكال. هنلاقيها عامله 4.2 ميجا باسكال. طيب
هو لما يطبق المعادله ديت، هل هيطبق المعادله دي في كل مره؟ طب انا هديله فاكتور هو الراجل بتاع المعمل يحفظه وما يطبقش المعادله دي. بمعنى لو احنا قلنا 2000 اهي المعادله صافي المعادله صافي المعادله هتساوي، احنا قلنا 2000 على 300 في 150 في الباي اللي هي قلنا عليها 22 على 7. لو طبق المعادله دي الراجل بتاع المعمل هيلاقيها بتساوي له 0.014. هو الراجل بتاع المعمل هات يا ريت تجيب الرقم ده. الراجل بتاع المعمل يحفظ الرقم ده وما ينساوش خالص. بمعنى اي رقم هيطلع له على المكنه لما يجي يعمل اختبار الشد بالانفلات هيضرب النتيجه في 0.14 هتديله بالميجا باسكال. يعني هو دلوقتي لو انت جبت آلة حاسبة وضربت 300 كيلو متر في 0.14 هتدي لك 4.2. ديت فكره الاختبار. بس برضه الراجل بتاع المعمل لازم يحط في الاعتبار ان هو هيبص على شكل الاسطوانه، ان ما يكونش فيها فراغات، ان ما يكونش فيها اي عيوب، ان يكون الليفل بتاعها كويس، ان وبرضه ياخد باله هل الاسطوانه دي تم معالجتها او العينه اللي بيختبرها دي تم معالجتها في الميه بالغمر او بالبخار او اي طريقه لازم يسجل الحاجات ديت. وبرضه يحط حاجه في الفحص البصري ان هو يبص هل فيها ركام اكتر من 40 مللي ولا لا. دي الحاجات دي كلها مهمه نحطها في الاعتبار. بقيه الحاجات الثانيه الفنيات والحاجات اللي هي الاكاديميه دي طبعا الناس المهندسين هم اللي يقوموا بيها، لكن ده الحاجات دي لازم الراجل بتاع المعمل يكون حافظها واخد باله منها. دي كانت فكره بسيطه على اختبار اللي هو الشد الانفلات بالنسبه للخرسانه المتسلطه، واتمنى ان اكون وفقت، واشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد بربري لعمل شروحات الخرسانه والتربه، واتمنى ان اكون وفقت، وارجو منكم التعليق. ما تنسوش متابعتنا على اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.